المجرة تعيش أياما عصيبة، فقد اشتعل فتيل الحرب ولا أحد يعلم متى يطفأ وكيف. الإمبراطور دانجو هو المنافس الأقوى على حكم المجرة، لكن هذا لا يعني أن الحكام الآخرين استسلموا. فها هي مسامي حاكمة كوكب تاي تشن هجوما مفاجئا على جوجو وتقتحم قصر الإمبراطور، ولولا تدخل هزيم الرعد في اللحظة الحاسمة لاستطاعت القضاء على الإمبراطور دانجو. هجوم مسامي هذا دفع دانجو إلى شن حرب عنيفة على الإقليم الجنوبي، وقد عين هزيم الرعد قائدا للأسطول بتزكية من القائد روجينا وبقائد جوجو الذي سيقود الهجوم على القطاع الجنوبي بوجه عام وعلى الكوكب تاي الذي تحكمه مسامي بوجه خاص. ها هو مركز الأسطول. من أنتما وماذا تريدان؟ نحن جنديان، وقد نقلنا اليوم إلى هذا الأسطول. مرحبا. حسنا، هيا ادخلا. يمكنكما أن تغسلا الأواني وتنظفا دورات المياه. ستندم على هذا. تاسكي اهدأ. ألا تسمعهم؟ لا تكترث لهم أبدا. اسمعا، أنتما قادمان جديدان، وعليكما أن تعرفا نفسيكما. الجندي فراير مانك. الجندي تاسكي. سنسميكما طرزان وشيتا. لم أعد أستطيع الصبر. لقد كان استقبالهم لنا فظا جدا. هؤلاء الرجال يقاتلون دائما في المقدمة، لهذا قست أجسامهم وخشنت طباعهم. على كل حال أصبح صديقنا هزيم رئيسهم، أليس رائعا؟ لا أعلم إن كان رائعا أم لا. ها؟ ما الذي تقصده؟ إنني أخشى ألا يعترف هؤلاء الرجال الخشنون بهزيم رئيسا لهم. ها؟ نعم، فمن الصعب عليهم أن يقبلوا أن جنديا صغيرا أصبح قائدا لأسطولهم. مهمة هزيم ستكون صعبة جدا. هاي، اسمعوا آخر الأخبار يا شباب. عينوا رئيسا جديدا لأسطولنا. جيد، فالسيد موفيك نائب رئيس الأسطول السابق جدير بهذا الموقع. ولكن لم يعين السيد موفيك، بل عين رجل آخر يدعى راي ريوجا. لم أسمع هذا الاسم من قبل. يقال إنه قتل شوزين إمبراطور ساكورا واشتبك مع الأربعة الأقوياء أمام الإمبراطور دانجو. السيد موفيك لن يقبل به رئيسا عليه، ولكن تعيينه جاء بقرار من الإمبراطور دانجو. كيف حالكم أيها الرجال؟ ماذا؟ جندي جديد آخر. قلت جنديا آخر؟ هذا يعني أن صديقي قد وصلا إلى هنا قبلي. لا يسمح للأطفال الصغار بالدخول إلى هنا. هل أحضرت معك زجاجة الحليب؟ لقد تعادلنا الآن. لن أسامحك أيها الجبان. اقترب أيها الدجاجة، سأنسيك حليب أمك. وأنا لن أدعك تنساني. تتحدانا جميعا؟ لنؤدبه أيها الرجال.
أيها الضعفاء. ها؟ انظر، هزيم الرعد يتشاجر مع الجنود جميعا. يا لهم من مساكين، سوف يصاب عدد كبير منهم بكسور وجروح. سيد موفيك، هذا الفتى هو الذي بدأ الشجار. مع أنه وافد جديد على أسطولنا تصرف بوقاحة. اخرس، فهذا رئيس الأسطول وقائدنا الجديد. ماذا؟ الرئيس؟ هذا الطفل قائدنا. ومن أنت؟ اسمي موفيك، نائب رئيس الأسطول والمكلف بتسيير أموره حتى وصولك. حسنا، وأنا أدعى راي ريوجا، نادني هزيم الرعد. أهلا بك. لن نعترف به، إنه ولد صغير. لا يمكن أن نأتمنه على أرواحنا، فهو لا يزال غرا. اصمتوا. القائد روجينا رشحته لهذا المنصب، وهي أدرى منا بمصلحة الأسطول. كان عليها أن تعينك أنت رئيسا لنا. اخرس، لا يحق لك أن تفكر نيابة عن القائد روجينا. ولكن هذا الصبي سيكون أول من يهرب عندما تبدأ المعركة. متى أصبحتم جبناء هكذا؟ مهمتكم القتال، وعليكم ألا تتدخلوا في قرارات القادة. السيد راي ريوجا هو رئيس أسطولنا الآن، علينا أن نثق به وننفذ أوامره. هل تفهمون؟ نعم. هل علم الجميع؟ نعم. سيدي الإمبراطور، أنا لا أفهمك. لما لا تدعنا نقضي على سيموني ونستريح؟ إنها تشبه اللغم المطموع. فورماي، ما بك اليوم؟ أنت رئيس مجلس الأربعة الأقوياء والمقرب مني، ويجب أن تفهمني بسرعة. اعذرني على جهلي وأفدني من حكمتك. سأترك سيموني طعما للمتمردين، فهي ابنة حاكم المجرة، والكثير من المتمردين يحلو لهم الاستعانة بواحدة مثلها لإعطاء تمردهم شرعية قانونية. وما دامت تحت مراقبتنا سنكشف أي تمرد بسهولة. لا يمكن أن تعيش معنا في هذه الغرفة، فهي لم تعد تليق بك. لقد عشنا معا وقاتلنا معا وانتصرنا معا، وسنستمر هكذا. المعركة القادمة مختلفة، فأنت القائد الآن. صحيح، أنا القائد هذه المرة ولست مقاتلا عاديا، وهذا يعني أن مسؤوليتي ستكون كبيرة جدا. صخر، تاسكي، ها؟ هيا تكلم يا صديقي. لنحافظ على صداقتنا. ها؟ الصداقة أهم سلاح لدي. فهمتك. اسمعيني سيموني، أنا الآن الوصي عليك، وأريد أن أزوجك بالرجل الأكثر كفاءة في هذا القتال، فما هو رأيك؟ أبي الإمبراطور شوزين أوصاني أن أحقق حلمه في توحيد المجرة وإعادة السلم والأمن إليها. هذا الحلم يشغل بالي، وعندما أفكر في الزواج سأختار رجلا قويا يساعدني على تحقيقه. كلمات رائعة، لكن اطمئني، فأنا سأوحد هذه المجرة. دعك من هذا الحلم واهتمي بنفسك. بعد هجوم موسامي على إمبراطورية جوجو ب7 أيام، أنهت الإمبراطورية استعدادها لشن هجوم مضاد على الإقليم الجنوبي كله وعلى كوكب تاي تحديدا. توحيد المجرة وتحت زعامة إمبراطورية جوجو هو حلم حياتي، واليوم حان الوقت لتحقيق هذا الحلم الغالي. إن غزو الإقليم الجنوبي خطوة على طريق تحقيق هذا الحلم، لذا سأقدم مكافأة مغرية للذي يقوم بعمل بطولي في هذه المعركة، والمجد لإمبراطورية جوجو!
السفينة التي على اليمين هي ياماشيرو، وخلفها السفينة فوسو. تبدو سفنا قوية ومجهزة بأحدث الأسلحة. وهذه هي سفينة قيادة الأسطول، وتدعى هامبري. إنها سفينتك. رائعة. لم أرى من قبل سفينة بهذه الضخامة. يبدو أنها أعجبتك. نعم، أعجبتني، وسأدعوها الصاعقة. هذه غرفة قيادة العمليات. ها؟ سأعرفك الأعضاء في هامبري. عفوا، الصاعقة. القبطان أوكين. تحت أمرك. مدير التسليح يوهي، ومسؤول المعلومات ليتوك، وقائد الجند لفوكو، مسؤول الإمداد ويزون. يمكنكم مناداتي بهزيم الرعد. هل نسيتني يا سيد مفيك؟ خبير صناعة السفن سومين. أنا مصمم سفينة هامبري أيضا، وأعرف كل تقنياتها وكل مسمار فيها. أصبحت تدعى الصاعقة. سمعت أن هذه هي المرة الأولى التي تقود فيها أسطولا. نعم، كنت جنديا عاديا، ولم أتخيل أنني سأصبح قائدا. لكن لا تقلق، سأتدبر أمري بمساعدة هؤلاء الرجال الشجعان. سيدي، حان موعد الاجتماع في قيادة الفيلق. القائد روجينا تنتظرك. حسنا حسنا، لن أتأخر عليها، فهي سريعة الغضب. أشعر أيها الرجال أن نهاية سفينة العزيزة هامبري قد اقتربت. ما هذه التصرفات الطائشة؟ هل تظنين أن ذلك الصبي قادر على قيادة أسطول؟ لماذا تريد أن تقف في طريق الفتى؟ أنا لا أقف في طريقه، ولكنني لا أثق به. هذا رأيك، أما أنا فأثق به. إنه فتى شجاع وجريء، ولكن هذا وحده لا يكفي للنجاح في قيادة أسطول كبير في معركة خطيرة كهذه. إنه في حاجة إلى الخبرة. الفتى ذكي وسريع التعلم أيضا، وهذه الفرصة ستجعله يكتسب خبرة من المحيطين به ويتطور بسرعة ليصبح قائدا ماهرا. ساحة المعركة ليست مدرسة للتعلم. فكري ماذا سيحدث إذا خسر المعركة. شكرا على اهتمامك أيها المقنع. لا، انتظري روجينا. تصرفات حمقاء ستؤدي إلى هزيمة كوجو. ضع حدا لهذا يا سيدي. لا، لن أقف في وجه روجينا أيها الضابط. سأكتفي الآن بمراقبة الأمور من بعيد. أرجو أن لا تطول مدة المراقبة. سأتدخل في اللحظة المناسبة. مهمتنا هي الوصول إلى كوكب تاي وتدميره، ولن نستطيع ذلك إلا إذا قضينا على مدينة زاوارت. إنها مدينة شديدة التحصين ومركز إمدادات، لذا سنكثف هجومنا عليها ولن نعطي الأعداء فرصة للهرب. نعم. هزيم الرعد. حاضر. قم بقيادة هذا الهجوم وحافظ على إيقاعه السريع. حاضر أيها القائد. راي، إياك أن تخذلني. سيدتي، اطمئني، سأنفذ مهمتي على أكمل وجه. نجم كوجو يبدأ هجومه. أطلقوا الإشارات. المحدود 80، السرعة 3، الضغط طبيعي، التوازن كامل، السفينة السائقة مستعدة. إقلاع. ارفعوا الرايات. انطلاق. شاب من دون خبرة في القتال يقود أسطولنا في معركة حاسمة كهذه. لماذا قبلت بتعيينه سيدي؟ لأن هذا كان شرط القائد روجينا حتى تقود المعركة. أعرف أنه شاب شجاع، لكن أخشى ألا ينجح في مهمته. إذا نجح فهذا جيد، وإذا مات فلا أبالي. صحيح، فهو جندي عادي وموته لا يؤثر فينا. كنت منذ صغري أحلم في أن أصبح حاكم المجرة، وسأنجح. التضحيات لا تهمني. سيموني، من الذي سمح لك بمرافقتنا في السفينة؟ الإمبراطور دانجو سمح لي بهذا. لقد فهمت. أبي يريدك أن تري زوج المستقبل، فقد سمعت أنه سيزوجك بالرجل الأكثر كفاءة في هذه الحرب. أنا لا أفكر في الزواج الآن، فلدي أشياء أكثر أهمية. الانتقام لوالدك مستحيل، لا يمكنك قتل هزيم. يمكنني وسترين.
هزيم مقاتل قوي جدا، حتى الأربعة الأقوياء أعجب به، وأنت فتاة ضعيفة. ومع هذا سأقتله. يكفي، أنت تقولين هذا الكلام حتى تعانديني فقط. هزيم سيصبح قائدا مشهورا، ولن تتجرأي حتى على الاقتراب منه، لأنه سيكون محاطا بالحراس. لا يهمني الحراس، فأنا مصممة على الانتقام. هذا يكفي. اسمعي، انسي الأمر. هزيم مجرم قاسي القلب، يجب أن يعاقب. أنت تظلمينه كثيرا. أظلمه؟ أبدا. هاتان الفتاتان تزعجاني كثيرا. فرماي، اطلب سفينة وأعدهما إلى القلعة. حاضر. استعدت أساطيل المنطقة الجنوبية المؤلفة من كواكب تاي، مينغ، رين، تشاو، مانغ للتصدي لهجوم جوجو الكبير، وقد أقامت بينها تحالفا سريعا تحت زعامة مسامي حاكمة تاي. هيرو، هل تعتقدين أنهم سيهاجمون مدينة زاور؟ نعم، سيرسل دانجو أقوى فرقة لمهاجمة المدينة. ليفعل ذلك فهذا ما نريده نحن أيضا. أتمنى أن أرى وجه دانجو عندما يعلم بنبأ تدمير جيشه على يدنا. لماذا تضحكين؟ لا شيء مهم. تذكرت ذلك الفتى الذي تصدى لي عندما هاجمت قصر دانجو. إنه شجاع وقوي. لماذا تذكرته الآن؟ وعدته أن أقاتله ثانية، وعندما أهزمه سيكتمل نصري. حسنا يا مسامي، سألتقيك قريبا. كيف يضعون جيشهم حول المدينة؟ سفن الحراسة فقط تحمي المدينة، أما القوة الرئيسية فهي في الخلف. إذا دعونا نستولي على مدينة زاورت أولا، ثم نحاصر القوة الرئيسية ونهاجمها من جميع الجهات. أرجو أن تسير الأمور على ما يرام، لكن لنكن حذرين، فمسامي لا تستسلم بسهولة. سمعت أنك قتلتها عندما شنت هجوما مفاجئا على القصر. نعم، إنها شديدة الثقة بنفسها وشجاعة. أيها القائد. أهلا موفيك، ادخل. قيادة الأسطول عمل ممل لا أستطيع الاعتياد عليه. أخشى أن يصبح جسمي خاملا. أريد أن أخبرك بأمر. إذا كان الأمر مهما فيمكنك أن تخبرني به من دون مقدمات. كل الجنود هنا حتى أنا مضطربون ونشعر بالقلق من هذه المعركة. ماذا؟ هل أصابكم الاضطراب قبل أن تبدأ المعركة؟ هذا لا يجوز يا عزيزي. انظر إلي، أنا مسترخٍ ولا أشعر بأي قلق على الإطلاق. نحن لسنا جبناء ولسنا خائفين من خوض هذه المعركة، فقد اعتدنا على القتال حتى لم نعد نحسب له أي حساب يذكر. فما هي المشكلة إذن؟ الجنود لا يثقون بك، لا يريدون ترك أرواحهم بين يديك. ما الذي تقصده بهذا الكلام يا نائب القائد؟ أعرف أنك قد أصبحت الجندي المفضل لدى القائد روجينا، ولكن قيادة الأسطول ليست لعبة أطفال. ماذا؟ انتباه، سندخل مجال كوكب تاي. موفيك، إن لم أكن جديرا بقيادة الأسطول فيمكنكم أن تقتلوني. أنا أعرف أن الجندي عندما لا يثق بقائده لا يمكنه أن يقاتل بشجاعة. هذه المعركة اختبار كبير لي. اتفقنا، ولكن عليك أنت وبقية الجند أن تبذلوا أقصى جهدكم، وإذا خيب أحد منكم أملي فسأقتله. العدو يقترب بسرعة كبيرة، الاتجاه 27 درجة شمالا. لقد أتوا إلى غرفة العمليات. هيا! أسطول نجم جوجو سيلقى جيوش المنطقة الجنوبية. إنها المعركة الأولى لهزيم الرعد وهو قائد أسطول. إنه اختبار حاسم قد يدفع حياته ثمنا له.